الفصل الرابع: عصر زواحف. جيل أو دورة من العصور الجافة الكربون أعقب عصر البرمائيات، عصر الفحم المريرية، كما يؤخذ مما خلفته الأحافير القليلة من رواسب الأحجار البلاطية والرملية. فقد طغت على اليابسة برودة ثلجية أمدا طويلا، وكان من عواقبها زوال نبات المستنقعات الذي أسلفنا الكلام عليه، وابتداء كبس سطح الأرض وتعدينها. وكان من شأن هذا أن تألفت الرواسب الفحمية، ثم إن انقشاع البرودة الثلجية رويدا أفضى إلى دفء ورطوبة أعان على إنتاج سلالة جديدة من النبات والحيوان الفقري الذي قبل أن يفقس بيضها ينمو دعموسها أنثى ضفدعه داخل البيضة نموا يعينه على التنفس عوضا عما كانت عليه حال دعموسه من الحاجة إلى البقاء في الماء لكي يتنفس هواءه قبل أن يستطيع تنفس الهواء من غير وساطة الماء. وفي هذا العصر لم يبقى للحيوان خيشوم. أما شقوق الخيشوم فقد لازمت الجنين الحيواني قبل خروجه إلى الحياة. هذا هو عصر الزواحف الذي أعد اليابسة للحياة الحيوانية والنباتية، تاركا لظهورها الظروف المواتية والفرص الملائمة. أما الأشجار البذرية، أي التي تنتج من البذور، فقد وسعها أن تنمو مستقلة، أي في غنى عن تلمس ماء المستنقع والبحيرة. وظهر نبات السراخس والنبات الصنوبري، أي الذي يحمل ثمارا مخروطية شكل. أما الزهور والحشائش فلم توجد بعد. وظهرت الخنافس قبل النحل والفراش. هذا وتقدر المدة التي تم خلالها تنوع القشرة الأرضية على الصورة التي هيأت تمييزا الزمن الميزويكي الحياة المشار إليها ب200,000 سنة، ويطلق على هذه المدة لها عن الزمنين الإيازويكي والباليزويكي، ومدتها نحو بليون سنة و400,000 سنة. وكان أي الزمن الجديد للحياة أو عصر الزواحف الكانوزيكي سابقين عليه، ويسمى انتهى منذ 80,000 سنة. وقد بقي من عصر البرمائيات نسل قليل، ومن الزواحف أكثر، منها كالثعابين والسلاحف البرية والبحرية وسحالي، أي أنواع الحيوان الذي لا غنى له عن الحرارة والدفء طول العام. ومن الزواحف المنقرضة ما هو أكبر حجما من خلفه، كالدناصير والقياطس والحيتان والدبلودوكاس كارنيجي، وهي سحالي هائلة طولها 84 قدما، ثم الجينتوسورة وطوله 100 قدم، والتيراتوسوراس أكبر من ذلك وهو هائل جدا ومرعب جدا. وظهرت أيضا الطيور الفقرية كالباتيرودكتيلا قافزة وثبة بين أشجار الغابة. ومن زواحف اليابسة ما عاد إلى البحر كالموموسور والبليسيوسور والأشتيوسور، وأجسامها كبيرة وبدينة الذات، مجاذيف تستطيع السباحة والزحف في الماء الضحل، ورأسها تستند إلى عنق يشبه عنق الأفعى وأكبر من عنق الإوز العراقي، متغذية بالأسماك وبما تقتات به الطيور. وقصارى القول أن الحيوان البري كان أضخم مما نعرفه. أما في البحر فلم تبلغ كائناته هذا النمو، وقد قنعت بالتنوع، وقد انقرضت كلها، ولم يبقى من نظائرها سوى النوتيلوس في أمواه المنطقة الحارة، والسمك الذي خف قشره وزاد نعومه. ومن الزواحف فصائل أعدت نفسها للهجرة والطيران هاربة من نظائرها المطاردة لها، لاجئة إلى التلال والسواحل، أي إلى أمكنة أشد برودة من الغابات، متخذة ما يشبه الريش والأجنحة، متعلمة كيف تحتضن بيضها إلى أن يفقس بعد أن كان كالزواحف.
لا تحتفظ ببيضها، تاركة إياه للشمس والطقس، مقتاتا بالسمك الصغير. وكان سيقانها الأمامية مقاذيف كطائر العلموت أو البطريق، كالطائر الكيوي النيوزيلندي ذي الريش القليل جدا الذي ظهر في الطيور وتبعه ظهور الأجنحة. وقد عرفنا نوعا مجنحا من الطيور ذا ذيل وأسنان من ذيول الزواحف وأسنانها. 1. الأحافير الحيوانية. عثر دكتور لوجي كوخ الأرضي الدنماركي في جرينلاند على أحافير أسماك ستيجوسيفال التي تعيش في البر والبحر، وهو جيد الضفادع، ويوجد في بحار أفريقيا وأستراليا. وقد كشفت في صخور قاع المضيق الكبير في ولاية أريزونا الأمريكية أحافير سمكة الهلامية المسماة فانوس البحر، التي تعيش في المحيط ويتألف جسمها من كتلة هلامية شفافة، إذا عصرت لم يبق منها شيء. ويرجع تاريخ هذه الصخور إلى 1,000,000 سنة على الأقل، أما السمكة فترجع إلى 1,000,000,000 سنة. وبين أحافير الأسماك المتحجرة في متحف جامعة كاليفورنيا الأمريكية أسماك متحجرة عمرها لا يقل عن 120 مليون سنة عثر عليها في بعض السواحل الأمريكية، الذي يقدر عهده بين 55 فاصلة الكريستاس في طبقة من الأرض ترجع إلى عصر الطباشير 1,000,000 سنة و120 مليونا. وقد انقرضت خلاله أنواع من الحيوان والحشرات والزواحف الكبيرة كديناصور. وفي متحف جامعة هارفارد هيكل عظمي لحيوان الديناصور المنقرض وطوله 18 قدما، ووجد على مقربة من ورة نيور الألمانية، وكان يأكل اللحوم منذ 160 مليون سنة. أما البوشتيريوم وحش بلوخستان فهو من نوع وحيد القرن انقرض منذ 25 مليون سنة، وكان وزنه 10 أطنان وطوله 10 أمتار وارتفاعه 6 ومن الذي كان يعيش في أحد العصور اليولوية في الهرمالدوتيم الحيوان المنقرض أمريكا الجنوبية، وهو يشبه الثور بعض شبهه ولكنه قبيح شكل. الفصل الخامس. عصر اللبونات. كانت اللبونات أي الحيوانات ذات الثدي في عصر الزواحف الذي تحدثنا عنه في الفصل السابق. الفصل الرابع صغيرة جدا لا تلفت النظر وسابقة في الظهور على الفصائل الأولى للطيور، وقد تكون المنافسة بين نظائرها قد دفعتها لإعداد أنفسها لمواجهة البرودة والاستقلال بالاستدفاء، فظهر فيها شعر عوضا عن ريش الطير، وعاشت أجنتها داخل أجسامها إلى أن اكتمل نحوها عوضا عن استوائها داخل البيضة. وقد أصبح أكثرها الآن لبونا مكتملا، أي بأن تلد أبناءها حية حال خروجها من بطون أمهاتها. هذا ولأكثر اللبونات ثدي أو أكثر ترضع منه صغيراتها. وقد بقي 2 من اللبونات تفقسان بيضهما وترضعان صغيراتهما بأفراز من تحت جلودهما، وهما البلاتيرس والإخدية الشوكية التي تضع بيضا جلديا ثم تودعه كيسا تحت بطنها محتفظة بالدفء إلى أن تنفقس. بقي عصر اللبونات كما هو المظنون 80 مليون سنة متدهورا في مدته الأخيرة، فاستحال على أنواع حيوانه أن يعيش بعد إذن إلا ما وسعهم أن تعد نفسها للتقلبات الجمدية الثلجية. كان زمن الكينوزويك الحيواني الأخير هو عهد النشاط البركاني والتقبب، فظهرت جبال الألب والهيمالايا ورسمت المعالم الأولية للقارات والمحيطات بما يشبه ما صارت إليه الآن.
وقد انقضى منذ بدأ ذلك الزمن إلى الآن ما بين 80 مليون سنة و40 مليونا. وكان طقس الدنيا عبوسا، ثم أصبح ساخنا إلى الدرجات المعتدلة، غير أنه قد أعقب هذا دورات باردة، العصور الجليدية التي يبدو أننا بدأنا نخرج منها. وقصار القول أننا لا ندري في الواقع هل نحن مقدمون على عصر حر أم على عصر جليدي آخر، إذ ليس في مكنة العلم ما ييسر لنا تنبؤ بما ستصير إليه شؤون الأرض. ولما أن ظهرت الأعشاب والكلأ والمراعي للمرة الأولى، ارتقت اللبونات بما أفادته المراعي، وكذلك ظهرت الضواري آكلة لحوم الحيوان الذي أصبح وثيق الرابطة بأفراد جنسها، أداة التفاهم بينهن النوح والصراخ، وأدمغتهن أوسع إدراكا من أسلافهن تبعا لفوارق المناخ والمارعة. فوحيد القرن الخرتيت يبلغ إدراكه أكثر من 10 أمثال إدراك سلفه تيتانوتيريم. ارتقت الحياة الاجتماعية عند الحيوان، فأصبح قطعانا وأسرابا أو قبائل يحذر بعضها بطش البعض الآخر، وتقلد صغارها كبارها، وتتبادل إفرادها الحب والعواطف، وتتشارك مصلحة غريزاتها تدفعها إلى هذا أكثر مما تحملها عليه بيئتها. أما الزواحف والأسماك في هذه الحقبة فلئن عرفت الحياة الاجتماعية فإنها كانت أقل رقيا